عمليا. علاش؟ حيت يمكن انني هذا اللون من هنا مثلا شهرين 3 شهور غادي يطلع لي في راسي، اذا يمكن انني نخدم اغلفه اخرى باللون الاسود. هكذا غادي يكون تغير الديكور ديال الصالامونجي عاود 100%. يعني هكذا كنعطيو واحد الرونق وكنعطيو واحد الجماليه، وفي نفس الوقت ما كنضيعوش هذوك الكراسه اللي عندنا وما كنبقاوش كل مره نشريوهم. بالنسبه اذا نالوا الاعجاب ديالكم وعجبوكم بزاف منكم غادي تسقسيوني في التعاليق، لذا غادي نخلي لكم رقم التليفون ديالو غادي يدوز هنا. بالنسبه للتوصيل كاين لجميع المدن البنات، والالوان كاين اختلاف بزاف. الا بغيتوا تعرفوا كل شيء، يعني تعرفوا العبارات الاثمنه ديال كل كرسي كيفاش يمكن هذا، غادي نخلي لكم نيميرو التليفون، وهكذا ان شاء الله يا ربي غادي غادي تاخذوا المعلومات كامله كيف ما خديتها انا، وهكذا استفسرت على العبار ديال الكراسه ديالي، والحمد لله والشكر لله